السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نشارك معكم الفرحة ديالي اللي دامت اكثر من 3 شهور وانتم كتسولوني شنو مخبيه لطيفه، شنو مخبيه. اغلبية كيقولوا لي les masseurs و bac libre، ولكن هادشي راه حسن بزاف. اخوان، هذا موسم الحج وكل شيء الامنية ديالو انه يدي والديه للحج. انا كنت اقل حاجة كنقول زعما اللي نقدر عليها هو ندي والديا العمره، الحمد لله. ولكن هذا العام فاش دفعنا انا وامي، يسر الله من اول مرة انه الوالدين ديالي تقبلوا في القرعة من اول مرة للحج، الحمد لله. كانت الفرحة الكبيرة بزاف وكانت لي زوينة بزاف. كان التفكير واش غيمشوا بجوجهم لانهم هما الوراق ديالهم، ولكن الحاجة اللي spéciale واللي زوينة بزاف هو حتى انا تهزيت معاهم. كيف ما كتشوفوا لطيفه، حتى انا تهزيت معاهم باش نمشي. بقيت كنفكر بزاف واش نمشي ولا ما نمشيش. كتعرفوا داك المقام خصك تكون engagé معاه، خصك تكون قد المسؤوليه. في العشرينات انت حاج شي حاجة اللي صعيبة شويه، لكن اللي قدرنا على فعل الخير، الحمد لله. اغلبية الناس قالوا لي ما حد داك المكان عيط لك. راكم عارفين كنت في العمرة وكنت قلت يا ربي سهل عليا مرة اخرى نجي لهذا المقام، وربي ما كملش العام حتى سهل عليا الله نعاود نمشي. سهل الله هذه المرة بحجة ما غاديش نرفض، الحمد لله ربي يسر. كنتمنى هذه الفرحة اللي فيا انا نهديها لكاع الناس اللي كيتمناو يمشيو مع والديهم ويوقفوا معاهم في ذاك المقام. راه شي حاجة اللي زوينة بزاف، وحق الله العظيم ما عرفت كي غنشرح لكم والله. خير رسل.